Em Newrozê texa gelê xwe pîroz dikin. Em dibêjin Newroza yekîtiyê, Newroza azadiyê. Em dibêjin em silavê ji serokê xwe dişînin ji vir heya Îmralî. Em şehîdê xwe dişînin, em ji girtiyê xwe hepsî zindaran dişînin. Em dibêjin înşallah serkeftin ji me re yê, serkeftin a Kurda yê. Bijî yekîtî. Dixwazim her çar aliyê Kurdistanê bibin yek û giş bibin yek û destek û em pir kêfxweş dibin ku îro li vir hazir in. Gelek Newroza me gelekî xweş e û yekîtî gelekî xweş e. Ku em di vê demê de nebin yek, em ê herin yek bi yek. Em dixwazin xortê me giş zindana derkevin. Îro ro em ji jinan re dibêjin serkeftin ji me re yê û ji vir ji her çar perçê Kurdistanê re û ji jinê Ewropa re ku îro gişa destê me girtine û em gihanin vê astê. اليوم نحن مشاركين بفرقة أرساخ بنوروز، مشان نحن كمان نعبر عن ثقافتنا الأرمنية. اليوم هالمناسبة الحلوة اللي عم تجمع جميع المكونات، نوروز عم يجمع جميع مكونات شمال شرق سوريا، ونحن كمان قد المسؤولية رح نقدم شيء نخلي شعبنا يفتخر فينا. بخصوص الهجمات اللي تعرضت لها شمال شرق سوريا، ما كانت خاصة للشعب الكردي، ولكن كانت لجميع المكونات اللي عم تعيش داخل شمال شرق سوريا. لازم يكون الاندماج اندماج ديمقراطي، ما يكون اندماج يكون فرض يعني. وكمان بنتمنى نحن كمكون الأرمني، نتمنى الشعوب جميع مكونات شمال شرق سوريا تنال حقوقها بالدستور وتكون معترفين بالحقوق، وما يكون مجرد حبر على الورق، يكون شيء نشوفه نحن بالحقيقة ونعيشه. بعد ثورة روجافا، هون عم يعيش جميع المكونات، عم نعيش بتعايش بالحب والاحترام وتبادل الثقافات. يعني على أيام النظام البعث كان في عنصرية، ما كانت تخلي المكونات تختلط مع بعضها، ولكن هلا بشمال شرق سوريا نحن عم نعيش جميع المكونات، نتبادل الثقافات بكل محبة واحترام. نريد أيضا أن نعيش بجميع سوريا، بكامل سوريا، بجميع المكونات، بمختلف الطوائف. يجب أن نكون إيد وحدة، يعني لازم نكون إيد وحدة بهالثورة بالأخص لحتى نخلي نعمر منطقتنا بهالشكل الحلو. يعني عم نحن كل المكونات عم نطالع ثقافتنا، عم نطالع فلكلورنا، فعلى هالأساس تبنى سوريا الديمقراطية.